السلام عليكم يا البنات، نحبكم بزاف بزاف كما نقولوا عندنا حنايا. نتمنى تكونوا لاباس عليكم. المهم اليوم نقدم لكم وصفه كتير مليحه للكحه. حنا نقولوها لها السعل، حنا اللي نقولوا لها السعل عفوا او سعال. تقضي عليها وتبان من نهار الاول تخافض الكحه. تنخفض الكحة وبالتدريج، يعني بالتدريج تروح الكحة. هنا ثلاث مكونات تلقاوهم في كل بيت. هاد المكونات يعني سهلين كتير كتير كثير كثير سهلين. والمكون الأول وهي البصلة تعرفوها كامل. هاي بصلة ولازم تكون حمراء متوسط الحجم، واحدة برك. ثاني مكون وراكم تعرفوا يعني عفوا تعرفوا كتير مليح فوائد البصلة خاصة الحمراء. أهمها بتزيد كثافة العظام، عفوا بتزيد كثافة العظام بتزيد كثافة العظام وتساعد على توازن السكر بالدم. تقي من الإصابة بالسرطان، والعياذ بالله. إن شاء الله نكونوا قاع لاباس علينا من هذا المرض، وإن شاء الله يشافي قاع المؤمنين. المهم وتقي ثاني من الإصابة من الجلطات، وكذلك تساعد على الهضم، الجيد. الجلوف احنا ما نحتاجهمش. مكون الثاني الثوم. تجيبي فصين ثوم كبار تاع العرب يقولونهم، والله عادي الثوم اللي عندكم. جيبوا 2 فصين. انا عندي فصوص صغيره بغيت. تجيبي 4 او فصين ثوم صغار. هي فصين ثوم كبار، لما عندكش تجيبي 4 صغار متوسطين. يعني هذا تلقاهم في قاع البيت. هذا وهذا. ثالث عفوا تعرفوا فوائد الثوم لما نقولكم. السكر، وهو من الأحسن تجيبوا سكر الناعم، نقولوا سكر كلاسي. المهم سكر ناعم. وانا ما لقيت السكر العادي. حتى لو لقيتوا هذا السكر العادي استعملوا ربع عادي. المهم سكر. تستعملوا 4 ملاعق كبار وتجيبوا الماء يعني مو مكون، يعني ما حسبته، يعني لو حسبته يكون 4 مكونات عفوا. كأسان من الماء عادي، 2 كؤوس من الماء. نجيبو كسرونة نخلطوا فيها هادو، نقسموه هذه على 4. حبيتو نوريكم دقيقة، نوريكم كيف تقطعوها. قطعوها عادي، نحولها للراس هاك. خلينا نبعد هذه الاشياء من هنا كي تلاحظون كيفاش حنقطعها. قطعوها يعني بعد ما تحولها للجكوف هذه كاع قسموها على 4. هيك. لازم تكون حمراء. نحول هذا الجلوف، يعني تغسلوها ونحول هذا الجلوف. هذه نحيدها. هذه ما نحتاجو الجلوف هذو، نحتاجو فقط هذو. راك تلاحظوا نحاول برك الجكوف، يعني نحتاجو كل شيء. هذه البصله عفوا المنظر. المهم تقسموها مثل ما قسمتها انا على 4. تحطوها في كسرونه وتكبوا عليها هذا السكر. تكبوا عليها هذا 4 ملاعق سكر، وهذا الفصين تقسموهم على 2 كيما هيك. تقسموا كل فص على 2.
تقسموه على زوج وتحطوه وتقسموا ثاني هذون زوج، يعني وتلهم زوج، تقسموه وتحطوه هنا وتحطوه في كسرونه وتطبخوه عادي في ماء على قلت لكم زوج كيسان ماء عادي، تطبخوهم حتى يولي كي العصير، يعني يولي عسل. انا موجدته من قبل وراح نوريه لكم دقيقه. انا رجعت لكم وراني موجدته من قبل باه نوريه لكم. البصله بعد ما تذوب مليح مليح مثل كما كنت شاهدوا، نوريكم هاي ذابت. والثوم كذلك ذاب، اين هو الثوم؟ ما بليش. المهم حنصفيه، يعني تبقى لكم واحد الكاس هاك بعد ما تصفيه بالصفايه عادي. جاني كأس كامل. شوفوا كيش ذابوا البصل كيف ذاب، يعني ذاب كامل. او الثوم اللي قسمته على النص. والله كتير مفيد للسعدة والكحة، جربوه والله ما تندموا. وها كيف ولا لي عصير، يعني لي عصير يولي اخضر لونه تقريبا او اصفر، مايل الخضره اصفر. تشوفوا بصحه والعافيه. والله مليح، جربوه شوفوا واعطوني رايك في التعليقات. وما تنساوش هكا باش نعود كل مره، ما تنسونيش في التعليقات وديروا لي شير ولايك. ونتمنى لكم يوم مليح وتبقاو على خير ان شاء الله في فيديو جديد. باي.